بالحلقة الجاية. يا سيدي أنا أول ما أوصل على البيت بكون مو طايق حالي، بفوت باخذ shower، بعدين باخذ مصروفي من بابا وبنزل أنا وال group تبعي هيك على ال coffee shop وعلى الكافينات. عندي group بيطير العقل، كثير intime. بقعة ضوء من الاثنين للجمعة 7 المساء على الجديد.